السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأحباب الكرام، قبل ما نبدا هذه القصة هذه تنشكر بزاف الناس اللي كيدعموا هذا المحتوى، كلامكم الطيب، تعليقاتكم الطيبة اللي كتزيدني تشجيع. نسأل الله سبحانه وتعالى يوفقنا لما يحب ويرضى. الأحباب، كما تنقول دائما، الغرض من هذه الفيديوهات ماشي هو داك التراف الفكري ولا بزاف الهضرة ولا جمع اللايكات وحصد الشهرة. نسأل الله سبحانه وتعالى يقينا شرورها، لا يأمن العبد على نفسه، ولكن الغرض منها هو إحياء أمة، رفع عزائم وشحذ همم، ونجيبوا القدوة للزمان قلات فيه القدوات. الله يوفقنا للخير. القصة ديال اليوم بطلها سعيد بن جبير، أحد العلماء الفطاحلة ديال التابعين، يكفيه شرفا أنه تربى في العلم على يد أمنا عائشة، سيدنا عبد الله بن مسعود، وسيدنا زين العابدين بن علي. يعني هاد الناس غياخذ منهم العلم بصح، ماشي داك العلم ديال الأنصاف الحلول، العلم غير بشوية بشوية، العلم كامل. ما عجبوش الحال ديال بنو أمية، وهو العالم الرباني واخد العلم طولا وعرضان واخدو من المدرسة النبوية. مشى مع واحد السيد سميتو عبد الرحمن بن الاشعث، هذا كان طار في وجه بنو امية، ما عجبوش الحال ديال الدولة، ما عجبوش الحال ديال الطغيان والظلم. ايوا بنو امية داروا واحد الاستنفار وصيفطوا la bonne du système، خدامه النظام، باش انه يشطب المنطقة اللي فيها سعيد بن جبير والسيد اللي معاه. قبل سعيد بن جبير فاش دخلوه له بقى كيتحاوروا، قال له لاقتلنك قتلة لم اقتل احدا من قبلك، راه غادي نقتلك واحد القتلة عمرك ما شفتي بحالها. قال له سيدنا سعيد بالقلب المطمئن، قال له شوف داكشي اللي غادي دير والله ما غادير الا قسم الله. قال لهم يلاه قتلوه وجهه وجهه جهة اليمين. شوف الثبات كي داير، قال له وجهت وجهي للذي فطر السماوات والارض حنيفا وما انا من المشركين. الحجاج ما عجبوش الحال، فاش دوروه قال له اينما تولوا فتما وجه الله. قال له ما تقتلوش هكا، هو يرد له وجهه جهة الارض، قال له منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة اخرى. هو يئس منه، قال لهم غير قتلوه فكوني منه. يقال بحمل الرقبة. فاش مات سال منه الدم بزاف وهو يتخلع الحجاج، قال لهم راه ما عمري ما شفت بحال الدم كيسير من شي واحد. قالوا الناس اللي معاه اطباء، قالوا راه واحد فاش يموت وهو مطمئن كيسيل دمو بزاف، روحو مرتاحة، واللي قتلتيهم قبل منه كلهم ماتوا مخلوعين. مات سعيد بن جبير، بدات المشاكل عند الحجاج بن يوسف الثقفي، عمرو ما ذاق النعاس، غير كيبغي ينعس تيبان له سعيد بن جبير كيجرو من حوايجو وتيقول له علاش قتلتيني يا عدو الله، تيخرج الزنقة وتيبقى يغوت اش بغا بيا سعيد بن جبير، ايوا راه انت اللي قتلتيه، واش هو اللي جبدك؟ توفى الحجاج وتيقول فيه سيدنا عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه وارضاه خامس الخلفاء الراشدين، قال لك شفتو في رؤيا، قال لك وهو جيفه، وقلت له ما اوصلك الى هذا يا حجاج، اش وصلك لهذا الشيء يا الحجاج؟ قال له ربي قتلني بكل واحد قتلته قتله، وبسعيد بن جبير 70 قتله. نسأل الله العافية. قصة ما غنقول فيها عبرة ما والو، قصة كلها عبر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.